السلام عليكم الحباب ديالي. كما كتشوفوا العشية غاديين للعرس ان شاء الله في القاعة. كما كتشوفوا مشيت للسويقه، قلت ناخذ ال cadeau وخديت هاد الكوامل اللي بالعلاقة ديال الدجاج، كيجيو زوينين يعني في الطياب، كيطيبوا دغيا. وها هما وحده كبيرة وحده صغيرة. قلت اش غناخذ الكيسان ديال الماء فايت ديتهم عند الناس اخرين وديال لاتاي والطباصل. المهم انا عجبوني هادو، نديهم للجيران في العرس ديالهم، الله يكمل عليهم بخير وعلى خير. كما كتشوفوا هاد الصغيرة دايرة 100 درهم والكبيرة دايرة 3000. يعني خديتهم عند الدري السكراوي في السويقه عندنا في طراس، كيجيب المواعن زوينين. وحتى الحاجة الا كانت مزيانه كيقول لك مزيانه، كانت خايبة يعني ما مزياناش كيقول لك ما مزياناش. يعني اللي بغى الرخص كاين، اللي بغى الغلا كاين، اللي بغى حاجة مليحة راها باين. قال لك مول المليح باع وراح. وكما كتشوفوا ها هما دابا حطيتهم هنا، غادي نغلفهم. ها الكبيرة وحط عليها الصغيرة. وبالنسبة لداكشي اللي عنده ها هما. وبالنسبة للمواعنيه البنات راهو غاليين وحق ربي لا غاليين. راه واخا بديت تمشي عند الناس كتقولي اللهم نعطيهم فلوس. سمحوا لي كان الصداع هنا. داك العرس اللي مشيت ليه ديك النوبة ديت هادي بال service ديالها، يعني بالزلافات ديالها، حتى هي مزيانه ل salade fruits. وهاد البلاطو حتى هو زوين واعر. ايوا هاد الطباصل حتى هما زوينين، هادو 30 درهم البياسه، يعني ديال الزاج 600 الوحدة. هاد الطويجينات هادو اللي عجبوني غادي نشريهم لداري ان شاء الله. هادو عجبوني الا درت فيهم 4 مزيانين ديال الزاج، ها هما من التحت مزيانين الفاكهة وحتى الديكور ديالهم زوين. وهادو حتى هما عفوا اللي كانوا ال service حتى هما مزيانين. ايوا هادو هما الكيسان اللي كيديو الناس في العراس، السوبيرات ما كيحركوهمش الناس نتاع رمضان. وهذا مكان، وهذه هي السويقه يا الحبابات ديالي. وها ال cadeau ديالي غلفته وغادي نديه ويلا هو معايا. وكما كتشوفوا هنا شادين الطريق للقاعه، قاعة الفروسية فايت ملول، يعني الدخلة ديالي قبل ما تدخل لايت ملول. مشيت انا ولاله مريومتي، ها حنا خدينا الطوموبيل ديالنا وغاديين في الطريق. يعني الجيران مشاو كاملين هما بوحدهم وانا ما مشيتش معاهم. Oh, على بالي يمشي ويسافر هجر وزاد خوا البلاد. وهنايا البنات صافي سالينا، بغينا نجيو يعني بقات ليهم غير الحلوة، غيقطعوا الطورطه ديال العريس والعروسه. الله يكمل عليهم بخير وعلى خير. جيراني وحسن جيران، الله يعمرها دار، الله يعمر ليهم الدار، الله يثبت ليهم الغرس. وهنايا الحبابات دياولي راها 7 ديال الصباح، متنا بالنعاس، بغينا نعسو فينا العيا، فينا موت النعاس. دابا صافي غادي يقطعوا الحلوة. حيت الله سيد ربي، لا اله الا الله محمد رسول الله. تفوجنا ودوزنا واحد الامسيه من داك الشيء الرفيع، شطحنا ودرتكنا وفوجنا مع الجيران ومع الحباب. تبارك الله وما شاء الله. العراس ديال شهر 8 بارك الله، الله يكمل عليهم بخير وعلى خير. البنات والولاد اللي مازال ما مجوج الله يجيب ليه الرزق، اللي مجوج الله يهنيه في دارو. وباي باي عليكم.